السلام عليكم الاخوان. قبل ما تشوفوا الفيديو على اثمنه الاخطبوط في المزاد العلني، خصني نفسر لكم باش تفهموا كيفاش كتمشى اثمنه ازيز. الفيديو اللي تفرجوا فيه دابا من ال marché ديال الباركوات. ال marché ديال الباركوات كيتريو ازيز، يعني كيعزلوه، ماشي بحال ال marché ديال الفليك كيديروا شي على شي، يعني كيعزلوه، كيديروا ال G بوحدو، ال moyen بوحدو، ال petit بوحدو. وباش تفهموا ال G وال moyen وال petit، ازيز GG ازيز غليظ كيكون فوق الجو 200 او الجو 300 او جوج ونص على حسب كل وزين. وال G اللي هو تا هو ازيز فيه فوق كيلو 200 وتحت جوج ونص. وال moyen هو اللي فيه فوق 650 او 600 وتحت كيلو 200. وال petit تحت 650 وفوق 400، وتحت 400 كيتسمى PP. وكل qualité والثمن ديالو بوحدو. ال GG غلا من ال G، وال G غلا من ال moyen، وال moyen غلا من ال petit، وال petit غلا من ال PP. ال marché ديال الباركوات كيتريو ازيز، يعني ازيز G بوحدو، ال moyen بوحدو، ال petit بوحدو. هنا غادي تبان لكم الاثمنه مختلفة شويه، يعني 6 دراهم، 4 دراهم، 3 8 زايدة ناقصه في كل شريه واخا حوت واحد. حين الشريه مثلا ديال ال G الا فيها شوية GG غادي تكون غالية، والشريه نفس ديال ال G نيت الا فيها شي بياسات moyen غادي تكون رخيصة على الاخرى. وكذلك ال moyen الا فيه شي بياسات ديال ال petit غادي يمشي رخيص على الشريه اللي فيها ال moyen بوحدو. حيت في ال marché ديال الباركوات كاين شي بياسات كيزلقوا ليهم دوك اللي كيتريوم، كيعرفوش يتريو مزيان، معروفة هاد القضية هادي. حيت ضروري يمشيو لك شي بياسات وفاش كيتباع راه كيبان لك الفرق. هنا علاش كتلقاو في الاثمنه الفرق 4 دراهم، 6 دراهم، 8 دراهم. وبالنسبة لل marché ديال الفليك، ال marché ديال الفليك كيبيعوا شي على شي، يعني شي على شي. الاغلبية الحوت كيكون غليظ، هادشي علاش كيمشي بالثمن شوية، حيت الاغلبية غليظ. نتمنى تكونوا فهمتوا الفكرة اللي بغيت نوصل لكم، علاش الاثمنه مختلفة 6 دراهم 8 تقريبا في الكيلو. ونخليكم مع الفيديو، هو الاثمنه ديال الاخطبوط في المزاد العلني. واحد النقطة اخرى بالنسبة للاثمنه ديال الوزينات، يعني الاثمنه باش تشري الوزينات عند التجار مازال ما بانوا الاثمنه. اي وزين التوزين مازال ما دار الثمن، يعني واحد 3 ايام ولا يومين عاد يبان الثمن. يعني هما كيقولوا لل client ديالهم غير جيبوا الحوت تيبان الثمن، والثمن اللي كتشوفوا راه كيشرو به الناس التجار وصافي. ونخليكم مع الفيديو. السلام عليكم الاخوان، صباح الخير. حاليا حنا في ال marché ديال اكادير، ال marché ديال الباركوات. كاين واحد شوية ازيز، هذا اول نهار يتباع فيها زيز وغنشوفوا الثمن ديالو. سمعنا بزاف ديال الثمن شحال كيتباع، ولكن احنا تبعوا معنا وغنشوفوا الثمن ديالو شحال يتباع زيز هنا. غنشوفوا هذه واحد جوج صنادق 38 70 70. غلاض. هاد الشريه هذه غليظة، هي اللي كتباع دابا، هي هذه اللي كتشوف فيها. 80 80 80 ليه؟ زيد زيد. 85 86 زيد. 88 وزيد. 90 90 90 88. يلا زيد. 88 درهم الكيلو باش طاحت هاد الشريه هذه ديال الزيز. 40 40. هذه دابا شريه اخرى، 43 كيلو. هذه moyen ماشي غليظ. هذه اللي تباعت غليظة، ولكن هذه اللي كتباع دابا moyen ماشي غليظة. ها هي. 60 ليه؟ 62 64 66 66 68 68 70 72. 110. 40 40 40. 70 درهم الكيلو، هذه moyen. هذه دابا اللي تباع رقيقه هذه، ها هي. هذا الرقيق. شحال في الدخل؟ شحال؟ جوج الصنادق هادو، هذا الرقيق. بيقول لك 58 60 60 60 58. هذا الرقيق هذا يتباع، هاي اللي كتباع هذه، هاد الغليظة هذه. 50 92 درهم الكيلو باش تباعت هذه، هي الغليظة اللي كتشوف فيها تباع دابا هاد الغليظة هذه. 88 88 90 90 88. 88 درهم الكيلو، هذا زيز غليظ. هاي اللي كتباع دابا، هذه moyen. 58 60 62 65 64 66 68 70 70 72 72 74 74 72. 72 درهم الكيلو. هاد اربعة الصنادق هادو 66 كيلو فيهم، هذا رقيق. 62. فين هي؟ 60 60 درهم الكيلو هاد الشريه هادي. ها هي هاد الشريه اللي غتباع دابا، هادي نقولوا غليظة شوية ولكن فيها شي بياسات moyen. 53 53 الله ديرها 90 90 82 هنا. 87 86 اللي كتباع، هادو اللي تسخو دابا. طلق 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 طلق. 98 هما اللي كيتباعوا غليظه، 96 درهم الكيلو. هادو الصناب هما اللي يتباعوا دابا، 47 كيلو فيهم. 72 76. 78 ها. 76 76 درهم الكيلو هاد moyenne. هاد الصناب 107، خمسة الصناب هنا، هذا الرقيق هذا. 167 60 62 الشريعة. 60 كنزيدو حنا عاد هادشي اللي كتباع. ما زيد والو، زيد. 62 درهم الكيلو الرقيق باش تساعد، خمسة الصنابق اللي كيتباعوا دابا هادو غلاط. ها هما هادو. 64. 90 وزيد عليه 66. 90 عطيه. 90 92 94 94 94 92 بس. 92 درهم الكيلو باش مشاو هاد الشريات هادو، خمسة الصنادق غلاط. دابا غتباع هادي وحده اخرى، هادي اللي غتباع هادي اللي بخويا تباع، تا هما اللي يتباعوا دابا هادو 104 moyenne، هادو هما. 78 72 74 76 78 78 96 76 قال لي 76. هادي طاحت 78 درهم، واحد 76 درهم باش طاحت هادي. 76 درهم باش طاحت. 25 الصندوق ديال الرقيق. 56 58 60. ها هو هذا راه الرقيق. 58 بس. 58 درهم الكيلو هذا الرقيق هذا. واحد خمسة الصنادق هنا فيهم 134 غلاض، هما اللي غادي يتباعوا دابا هنا. 134 96. هاد الشريه غليظه هادي. 90 90 هنا 90 92 94 96 96 98 98. بقات وحده 100، بقات وحده انت 100 100 98. 98 درهم الكيلو باش تباعت هاد الشريه هادي. هاي اللي كتباع دابا، هادي غليظه ولكن روطو. 72 76 78. واخا. 82. هاد الشريه اللي كتباع دابا. 98 92 90. 90 درهم الكيلو.